الجزائر دارت كلشي باش هاد la CAN ما تصدقش في المغرب. اولا، الجزائر فازت 3-1 عند ربي. الجزائر والمغرب كانوا بجوج حاطين la candidature ديالهم باش organiser هاد la CAN ديال 2025، وداروا بزاف ديال التشويش قبل هاد la CAN ما تبدا. حيدوا تصوير هاد الملك في l'hôtel اول نهار جاو ليه. هادي أول حاجة. Organisation واعره. قال لك هاد الشيء عادي، هادو ما ندويش عليهم، ولكن هذا قال لك الا شكرتي المغرب راك خنتي الجزائر، وهذا خلى كاع البلايص زوينة مشى صور في بلاصة كتشبه ليه. هذا بان في انتقى ال terrain. فعلا. les couches. من بعد على شوية كنت تصيفطهم الكونغو، سباوه في منين جاو هما الصداع، منين جاو هما الصداع صح. الحكام. هذا احتقر مشجع عنده واحد الرسالة كتناهض حشومة. الاستعمار، وهذا عبد التلام والحوت ما عرفتش مالو مسكين، ما جاوش هذا الماتش. ديالنا. وسلخاتهم نيجيريا وسباوه حتى هي في الحكام، لدرجة ان هذا دخل بالكرة حتى للصالون. شنو بغاو؟ الحكام يجي يحيد عليه؟ يا ولكن الله. ما بغاوش يدوزو باش ما نسلخوهمش في الناس. هذا قال لك نيجيريا عندهم ضمانات بلي غيربحوا هذا الماتش، واخا بلادهم دار حتى شي tir على الجول. هادو قطعوا الفلوس ديالنا، وهذه كيعاقب عليها القانون المغربي، وبغاو يديروا الفوضى ويدخلوا لل terrain. الصحافة ديالهم ضربوا صحفي مغربي وداروا الروينه. بزاف اصاحبي، والله الا الماتش ديال بزاف. الجزائر وما خلاو ما قالوا على المغرب اللي كيربح. راه ميقون، والله الا معيقين هاد. بحال هاد العقلية اللي في راسهم غير الحجر وما اش من عقلية هادي؟ عقلية تاع الخرا هادي وحق الله صاحبي. وما عمري ما شفت انا، عرفتني، شي سينيغالي، شي كوتيفواري دار شي مشكل. وهادو منين جاو اصاحبي؟ شفروا الكواري، تيشفروا الطلكيوال، كيتيبولوا في ال terrain، تيضرقوا التصويره تاع الملك، تيضربوا الصحافه، تيديروا استجوابات حدا البراكس، فهمتي، حاشاكم، براكس ديال وجههم نيت هذاك ديال ديك البلاصة نيت حدا البركاس، هذيك هي بلاصتهم اصاحبي. بزاف اصاحبي، والله الا بزاف. la liste ما نساليوش، واخا هكا. تيشرب كنشكروا الفلوس. الزوينين و les influenceurs اللي جاو للمغرب وخلاو بلاصتهم زوينه. انا.